فرصة نطلع معاك كيما هكا. معليش، روح تفضل، هانا طلعناك. والله العلي العظيم صاحبي سيدي احمد، شفت غبينه تاع كي رانا فيها هنا في هذا الجنوب، هذه الصحراء، اقسم بالله العظيم تشوف حق بلادك يدوه وحدين برا. ويا صاحبي صيادك عمرك ما تقدير والو صاحبي، اقسم بالله العظيم صاحبي صيادك عمرك صاحبي، انت انسان قارئ، انسان خدام، انسان راجل، تجيب بلادك مغبون وتشوف فيه les بوليزاريو صاحبي عايشين خير منك وداير لك حقك، وانت تاكل فيك حرقه بالداخل، ما عندك ما دير يا صاحبي. على بالك غبينه كحلة يا صاحبي، على بالك moral تاعنا ما ولاش يخدم، شغل خربونا في عقولنا الداخل، ما ولينا نخمم، ما ولينا نديروا والو، قتلونا صاي، قتلونا صاحبي. صاير لحقنا ال finale معاهم خويا احمد، والله العظيم لحقنا ال finale صاحبي معاهم. توصل انت راجل عندك 30 عام صاحبي، تغيظك عمرك، تبكي تشوف في بلادك يصرى لها، انت حاقر انك صاحبي دير لك حقك. اقسم بالله حاجة استغراب صاحبي، حاجة bizarre صاحبي سيدي احمد. كيفاش؟ فهمنا في القضية بالعقل اخ الفاضل، اعطينا اسم الولاية واش كاين. دوك نفهمك خويا، حنايا رانا هنا في الجنوب. بالعقل برك. حنا رانا في تندوف صاحبي، راك تفهم، راك تعرف تندوف نص بوليزاريو نص جزائريين، راك فاهمني صاحبي. ايوا. جيت تدفع dossier نتاع خدمة صاحبي، الاولوية للصحراويين. جيت تدفع dossier نتاع سكنه، الاولوية للصحراويين. جيت تدفع dossier نتاع اي حاجة، الاولوية للصحراويين صاحبي، راك فاهمني. صحراوي يدور ب l'auto نتاع 400 مليون، 500 مليون، تي جزائري كاين الحفا، ما تخدم ما تاكل ما تشرب ما دير والو صاحبي، راك فاهمني صاحبي. صح، سقسيك الاخ، انت في عمرك 30 سنة، 30 سنة؟ في عمري 30 سنة وخادم منها 10 سنين حبس خويا سيدي احمد، خدم مني 10 سنين حبس. 10 سنين، واش من الحباس اللي خدمتهم؟ خدمت مع اويحيى. وين خدمت؟ وين واش من حبس خدمت؟ خدمت عباد خدمت عباد الله. عباد الله، OK. زيد، واش من حبس ثاني؟ وخدمت حبس تاع بشار. علاه بشار فيها جوج حباس ياك؟ عباد الله هو بشار. لا، كاين عباد الله الكبير سونترال، وكاين demi central في بشار، وكاين annexe في بني عباس، ثلاث حباس في ولاية واحدة. الرب العالي، بشار زوج عباد عايشين فيها ثلاث احباس، وعباد الله هذا ما يخلص، عباد الله هذا قيس مساحة البحرين. ما يكملش صاحبي، كنا فيه كنا لاحقين فيه 2900، ما يكملش صاحبي. خدمتها على الكيف ولا على واش خدمتها؟ ما خدمتها صاحبي، كنت انا عندي دبزه مع واحد، دايرنا تبادل الضرب، السيد لاباس عليه وانا مقود عليا، دايرنا تبادل الضرب هاك هاك منا جروا عليا الاولى عطاوني 5 سنين، زايدت معاه في البرة في الهضرة، قلت له ودي هذه حقره وهذه ماشي ديمقراطية وهذه منا وهذه محكمة privée منا، طلع علي 10 سنين صح، خدمتها خويا العزيز. تسمى في البارة زادك 5 سنين. في البرة في l'appel زادني 5 واه صاحبي، خدمتها. الرب العالي، 5 سنين على جوج كلمات في البارة. واه، اسمعني سقلاب، اسمعني صاحبي، اسمعني، مرسيدس تاع 500 مليون كيدير يديها واحد هنايا كولونيل ولا gendarme ولا كيدير يديها صاحبي، باش يديها باطل يدخلها لل saisie صاحبي، كيخرجها في l'enchère ما تخرجش، يخلوها لها بسميتها، من بعد يجي هو يخلص غير 20 مليون اللي دايرينها باش تحل l'enchère ويديها، وهي يدي 500 مليون برا، هو يديها من عند بوليزاريو باطل، يدخلها لل saisie في l'enchère ويديها من بعد مجان. الصاروخ عندنا يدير 20 mille خويا سقلاب، كتلونا صاحبي كتلونا، ماهوش باغينا نخممو خويا العزيز، ماهوش باغينا نخممو، ماهوش باغينا كاع نحلو عينينا، باغينا نقعدو toujours مغمضين عينينا و toujours مقفلين و toujours زاطلين، toujours تمشاو في الظلمة، toujours باغينا كيما هاك. الصاروخ يدير 20 mille مجانا. بصح هذو يهود هذو، صبر لي دقيقة برك، concentrer مع واحد الحاجة راك غبنتني فيها. هذو صهاينة يا خوتي، واحد في عمره 20 سنه، انت كان في عمرك 20 سنة كي وقفت في البار؟ كنت مازال ما قفلتش، كان عندي 19 ويامات. 19، 19 و primaire، انت يا primaire. primaire واه. primaire تخبطوا ب 10 سنين حبس، اول مرة يوقف في الباره في حياته. انت صهيوني، انت نتنياهو، على بالك؟ والله انت الرحمة ما عندك في قلبك. على بالك باللي الضرب المتبادل في دول وخد اخرين يقول لك روحوا تصالحوا، روحوا تصالحوا. لا اله الا الله. والله يا سقلاب سقلاب صاحبي سقلاب، اسمعني اسمعني. انا ننصحك نصيحة اخويا العزيز، اهجر اهجر اهجر، روح بدل الولاية ولا روح شوف كاش بلاصة وحده اخرى. يا السلام عليكم خوتي، انا ننصح خويا تيندوفي بدل الولاية، بدل الولاية، رفد كابتك وروح، parce que راك تموت غير بالعلة في هذيك في تيندوف هذيك، اقسم بالله والله راك تموت غير بالعلة ويحبس قلبك خويا العزيز. بدل الولاية وخلاص، هذا واش نقول لخويا العزيز، هذه نصيحتي ليك. ولا تقدر تبدل البلاد بدل البلاد، جر كاع 10 سنين حبس خلاص، دير في بالك باللي راك في المحفوظات المحلية والجزائر مش راح تزيد تعطيك 10 سنين حبس، خلاص طفاو عليك الضوء الحاج، وين تروح يقول لك انت مسبوق قضائيا، 10 سنين حبس. السلام عليكم خوتي وتحياتنا.